L'exercice 4 a une masse de 12,7 grammes de cuivre. On ajoute 0,3 litres d'une solution d'acide nitrique. On a la formule de la solution d'acide nitrique ou la concentration d'eau. Alors la solution bleue, oui, le monoxyde d'azote incolore se dégage. يعني la solution qui ou les زرق. Alors علاش كيولي زرق؟ حنا كنعرفوا بان les ions اللي مسؤولين على هذا اللون الزرق هما les ions de Cu2+, les ions de cuivre. يعني هنا بغاو يبينوا لنا بان فاش وقعت لا رياكسيون هاد لو كويفر تحول لي زيون دو كويفر، وبالتالي غادي تنفعنا باش نكتبوا لا دومي ايكواسيون. وشنو بان لو مونوكسيد دازوت، يعني واحد لو غاز انكولور دو مونوكسيد دازوت. هادو هما لي برودوي ديال هاد لا رياكسيون. Alors 1, écrire les demi-équations, puis en déduire l'équation bilan de la réaction qui se produit. Alors بالنسبه لي دومي ايكواسيون، يعني لي دومي ايكواسيون ديال لو كوبل اللي شارك في هاد لا رياكسيون. الوغ شكون اللي شارك في هاد لا رياكسيون؟ لو كويفر. الوغ لو كويفر تحول لي زيون دو كويفر Cu2+. الوغ باش يعطينا Cu2+, elle a perdu 2 électrons. وبالتالي شكون غيكون هاد لو كوبل اللي شارك في هاد لا رياكسيون؟ الوغ هادي غير كنزيدها، ما طلبوش منا اننا نحددوا لو كوبل. الوغ لو كوبل هو اللي كيتكون من Ci و Cu2+. او كنبداو دائما بلوكسيدون، هذا هو لوكسيدون لانه هو اللي يمكن له يكتسب. الوغ Cu2+ و Cu، هذا هو لو كوبل الاول اللي شارك في هذا لا رياكسيون. او بالنسبه لو كوبل الثاني قالوا لنا بان بان لو مونوكسيد دازوت. الوغ لو مونوكسيد دازوت هو كيتكون ان اتوم دازوت وان اتوم دوكسيجين، لان قالوا لنا مونوكسيد بحال المونوكسيد دو كربون هو CO. باش يقول لنا ديوكسيد يعني دو، الوغ مونوكسيد راه كاين غير وحده ديال الاكسجين. الوغ هاد لو غاز هذا هي لا فورمول ديالو. وبالتالي شكون اللي غادي يكون تفاعل من هادو؟ واش H+ ولا NO3-. الوغ بطبيعه الحال NO3-، يعني باش نكونوا هاد لو كوبل NO3-. الوغ هذا هو لو رياكتيف. او دابا باش نكتبوا هاد لا دومي ايكواسيون، الوغ باردون هنا في لا دومي ايكواسيون راه كنديروا دو فلاش. الوغ هنا دو فلاش. او باش نكتبوا هاد لا دومي ايكواسيون، ها حنا كتبنا هاد لو رياكتيف اللي غادي يتفاعل، ها هو لو برودوي. الوغ il faut équilibrer هاد لا دومي ايكواسيون. او بو équilibrer هاد ليكواسيون بغينا هنا عندنا ان اتوم دازوت، هنا ان اتوم دازوت. بالنسبه للاكسجين هنا عندي 3، هنا عندي 1. الوغ الا بغيت نيكيليبري غير بهادو، يعني مثلا الا ضربت هنايا في 3 عاوتاني غيتزادوا لازوت، خصني نضرب هنايا في 3، يعني ما يمكنليش ايكيليبري هاد ليكواسيون غير بهاد لي موليكول اللي عندي هنايا. الوغ شنو كنديروا؟ ناقصني هنايا لاتوم دوكسيجين، الوغ غادي نزيد لا موليكول دو، الوغ H2O. شحال ناقص ديال الاكسجين؟ ناقصين، الوغ هنا كاين واحد يعني ناقصين 2، وبالتالي كنزيد 2 موليكول دوكسيجين باش يكون عندي هنايا 2 اتوم دوكسيجين مع وحده هي 3. يعني هنا وزنت هاد لي اتوم دوكسيجين. الوغ هنا بان لي هاد الهيدروجين ما كاينش في هاد لو كوتي. الوغ هنا غادي ندير دو فلاش باش يكون عندي هادو هما لي برودوي، هادو هما لي رياكتيف. الوغ هنا ما عنديش الهيدروجين. الوغ باش نوزن هاد لي اتوم ديدروجين غادي نزيد H+، لان راه عندي ميليو اسيد. الوغ يمكن لي نزيد H+. شحال ناقص؟ هنا عندي 4 اتوم ديدروجين، الوغ هنا غادي نزيد 4 H+. الوغ دابا في المرحله التاليه عاد كندوزو لي شارج، كنحسبوا شحال عندي هنايا من شارج بوزيتيف 4، هنا شحال من شارج نيجاتيف عندي اون شارج نيجاتيف. الوغ كنجمعوهم كنديروا 4 موان 1 هي 3. الوغ 3 شارج بوزيتيف. الوغ شحال غادي نزيد ديال لي زيليكترون؟ غادي نزيد 3 زيليكترون. وبالتالي دابا نقدروا نكتبوا هاد لو كوبل هذا، يعني لو كوبل الثاني غادي يكون كيتكون من لوكسيدون. شكون هو لوكسيدون؟ هو هذا، هو اللي حداه لي زيليكترون. الوغ لوكسيدون هو NO3- ولو ريدكتور هو NO. طبيعه الحال راه شكون اللي تفاعل هنايا؟ تفاعل لو ريدكتور، راه اوتوماتيكمون راه غادي يتفاعل مع لوكسيدون ديال هاد لو دوزيام كوبل.
الوغ باش نكتبو دابا ليكواسيون بيلون دو لا رياكسيون غادي نجمعو هاد لي دو دومي ايكواسيون. الوغ قبل ما نجمعوهم خاص يكون عندنا ميم نومبر ديال لي زيليكترون. الوغ غادي نشوف هنايا كاين 2 زيليكترون وهنايا 3 زيليكترون. الوغ باش يكون عندي ميم نومبر هنايا غادي نضرب في هاد لو نومبر هذا في 3 وهنا غادي نضرب في هاد لو نومبر هذا اللي هو 2 باش يولي في هاد لا دومي ايكواسيون 3 فوا 2 هي 6 وهنايا 2 فوا فوا 3 هي 6 يعني ميم نومبر ديال لي زيليكترون باش يمكن لي نجمع هاد لي دو دومي ايكواسيون. الوغ دابا غادي تعطيني في ليكواسيون فينال في ليكواسيون بيلون 3 سي يو بلس 2 NO3 moins plus alors 2 fois 4 c'est 8 H plus. alors شنو غادي تعطينا هادو هما دابا لي رياكتيف شنو غادي يعطيونا بالنسبه لي برودوي. alors c'est 2 CU ولا 3 alors هنايا 3 CU2 plus كنكتبوش لي زيليكترون plus 2 NO plus 4 H2O. 2. Quelles sont les concentrations finales des ions. alors باش نحدد les concentrations finales ديال les ions شكون هما les ions اللي عندنا هما NO3- H+ OCU2+. alors باش نحسب la concentration ديالهم في l'état final ضروري ما نعرف la quantité de matière ديالهم في l'état final. باش نعرف هاد la quantité de matière ديالهم ضروري من لو طابلو دافونسمون. يعني هنايا واخا ما عطاونيش نرسمو ولكن راه ضروري نرسمو يعني كاين دي زيتاب عاد نحسب هاد لا كونسونطراسيون. يعني نحدد نرسم لو طابلو دافونسمون نحدد لو رياكتيف ليميتون وعاد نحدد لي كونتيتي دو ماتيير ليتا فينال عاد يمكن لي نحسب لا كونسونطراسيون في ليتا فينال. اذا كنرسمو لو طابلو كنحطو فيه هاد ليكواسيون تكون ايكيليبري. علاش؟ لان هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك مهمين لان الا كانوا غالطين راه حتى اكس يعني لافونسمون ماكسيمال غيكون غلط وبالتالي حتى لي كونتيتي د ماتيير غادي نغلطوا فيهم وحتى لي كونسونطراسيون يعني كلشي غادي يكون غلط الا كانوا هاد لي كوفيسيون ما عندناش صحاح. كنحطوا هاد ليكواسيون كنحددوا في ليطا انيسيال شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال سي يو يعني راه خاصنا نحددوا قبل ما نرسموا هاد لو طابلو نحددوا لا كونتيتي د ماتيير راه ما عطيناهالناش مي شنو عطينا لا ماس ديال سي يو. alors كندير لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولار كنلقى شحال هي هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال سي يو. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال NO3 هنايا موا راه هي لا كونتيتي د ماتيير ديال H+. alors هما كاينين في لا سوليسيون داسيد نيتريك. alors la quantité de matière ديالهم هي la concentration effective ديال هاد لي زيون عندهم même concentration fois le volume. alors la concentration c'est 2 عطاونا le volume c'est 0,3 litre كنحسب la quantité de matière ديالهم initial يعني هادو les quantités de matière initiale اللي غادي نحتاجوهم في le tableau d'avancement. بالنسبه لهاد لي برودوي alors c'est 0. بالنسبه لو كنكتبو ان اكسي فاش كيكون عندي اون سوليوشن الوغ لو لا كونتيتي د ماتيير ديالهم كتكون كبيره يعني كيكون هو اون اكسي كيكون بوفره. كنرسموا هاد لو طابلو دافونسمون كنحددوا دابا لافونسمون ماكسيمال يعني كنقارنوا ما بين اكس ماكس الى اعتبرنا بان سي يو هو لو رياكتيف ليميتون ولا اعتبرنا هذا هو لو رياكتيف ليميتون يعني وكنقارنوا شكون اللي صغيره فيهم هي اللي كناخذوها. الوغ كنلقاو بان هذه هي اللي صغيره الوغ هذه هي لافونسمون ماكسيمال وبالتالي لو كويف هو لو رياكتيف ليميتون. اذا من انطلاقا من هنا غادي نعرف دابا نحسب لا كونسونطراسيون يعني غادي نعرف الا حددت اكس ماكس شكون هو يعني شحال لا فالور ديالو الوغ لقيتها هي 0.067 مول. بالتالي غادي نعرف دابا لي كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال وبالتالي غادي نعرف حتى لي كونسونطراسيون اللي طلبوا مني. الوغ بالنسبه لهاد ليون NO3 موا لا كونسونطراسيون في ليطا فينال هي لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال divisé par le volume يعني راه كنعرفوا بان لا كونسونطراسيون هي لا كونتيتي د ماتيير divisé par le volume. alors بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديالو ا ليطا فينال هي هادي هي 0.6 moins 2 x max نعوضوها بلا فالور ديالها عاد نقسموا على لو فوليوم وغادي نلقاو شحال لا كونسونطراسيون ديالو في ليطا فينال. بالنسبه ل H+ alors بالنسبه لا كونسونطراسيون ا ليطا فينال
هي لا كونتيتي دو ماتيير ديالو في ليطا فينال. ها هي لا كونتيتي في ليطا فينال هي هادي. غادي نعوضو اكس ماكس ب 0.067 وغادي نحسبو شحال لا كونسونطراسيون. ميم شوز بالنسبه سي يو دو بلس. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير ديالو هي 3 اكس ماكس. الوغ كنعوضو اكس ماكس بلا فالور ونقسمو على لو فوليوم باش يعطيني لا كونسونطراسيون وغنلقى شحال لا كونسونطراسيون. 3 quels sont la masse et le volume de monoxyde d'azote formé. alors باش نحددو لا ماس و لو فوليوم ديال هاد لو مونوكسيد دازوت هو هذا، خاصنا ضروري نعرفو لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال. بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال هي هادي، هي 2 اكس ماكس، و اكس ماكس عندنا لا فالور ديالها. كنعوضو كنلقاو شحال لا كونتيتي د ماتيير. الا عرفنا لا كونتيتي د ماتيير نعرفو راه نقدروا نحددو لا ماس ديال هاد لو غاز. كنعرفو بان لا كونتيتي د ماتيير هي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. la masse هي la quantité de matière fois la masse molaire. بالنسبة لا quantité de matière هي هذه اللي حددناها. بالنسبة لا masse molaire راه عطاونا لا masse molaire ديال لازوت هي 14. بالنسبة لا masse molaire ديال الأكسجين هي 16. غادي نلقاو هاد لا ماس ديالو في ليطا فينال راه تكون 4 غرام ديال هاد لو غاز. بالنسبة لو فوليوم كنعرفو بان هاد لا كونتيتي د ماتيير اما هي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير، ولا في الحاله ديال لي غاز هي لو فوليوم ديفيزي بار لو فوليوم مولير. بغينا لو فوليوم هي لا كونتيتي د ماتيير فوا لو فوليوم مولير. كنعوضو بالنسبه لو فوليوم مولير راه عطاوه لنا في هاد الحاله هو 22.4 لتر بار مول. كنعوضو كنلقاو لو فوليوم ديالو تقريبا هو 3 لتر، يعني 3 لتر اللي تكونات ديال هاد لو غاز دو مونوكسيد دازوت. نبقى لكم ليكزارسيس 5 حاولوا تخدموه يعني بنفس الطريقه. في هاد لي زيكزارسيس الاهم هي تكون عندكم ليكواسيون بيلون دو لا رياكسيون صحيحه، يعني تعرفوا تكتبوا لي دو دومي ايكواسيون من بعد تكتبوا ليكواسيون بيلون، يعني باش تخدموا هاد ليكواسيون في طابلو دافونسمون باش تلقاو اما لي كونتيتي د ماتيير ولا لي كونسونطراسيون اللي كيطلبوا منكم.